أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سورة القارعة. القارعة ما القارعة وما أدراك ما القارعة يوم يكون الناس كالفراش المبثوث وتكون الجبال كالعهن المنفوش. فأما من ثقلت موازينه فهو في عيشة راضية. وأما من خفت موازينه فأمه هاوية وما أدراك ما هي نار حامية. صدق الله العظيم وصدق رسول النبي الكريم والحمد لله رب العالمين برحمتك يا أرحم الراحمين.